هذا هو اكثر نوع ديال الدجاج كيقلبوا عليه الحريفيه هاد الايامات. درنا منه تفقيسه ديال 1000 باش نخدموا فيه العام الجاي. الدجاج الفرنسي ثنائي الغرضين، البيض واللحم. الدجاجه ديالو كتبيض بكري وعندها البيض كريمي، تقدر تدخلوا السوق تبيعوا بيض بلدي. والفروت تيبلغ غدا 3 الشهور وتبيعوا للذبيحه بثمن مناسب. اللهم بارك. ودابا اجي نوريكم كتكون الفيومي اللي بغينا نبيعوا. العمر سيمانه، 15 يوم، شهر، اي عمر عندنا. اللهم بارك تبارك الله. الكتكوت الفيومي والوالدين ديالو هما اللي غنوريكم في هذا الفيديو باش تعرفوا شنو كديو. اللهم بارك. كتكوت منين جاي تبارك الله. كاين العدد هنا 925 حبه. اللي بغاها يتواصل معنا. اللهم بارك. دابا في العمر ديالها 15 يوم. ودابا اجي ندخلوا عند الوالدين ديال الفيومي باش تعرفوا السلعه شنو كديو. كما تنقول لكم اخوان في الكومونتير، كتبوا في الكومونتير تبارك الله. وهذا المشروع راه فيه ما يدار وفيه الخساره والربح. وتوكل على الله وتقاتل. الا بغيتي توصل تولي عندك الانتاجيه بحال ما هكا. اللهم بارك. وهذا هو الفيومي الذهبي. الناس تقول البيض ديالو صغير، البيض ديالو الدجاجه ملي كتدور العام البيض ديالو كيولي محترم، تقدر تبيعو في السوق. اللهم بارك. له المناعه اللهم بارك مرتفعه. وهذا هو الدجاج الفيومي. وشكرا حيت تفرجتي.